صباح الخير البنات، صباح الورد، صباح الياسمين. واش راكم؟ ان شاء الله هاد لا فيديو تلقاكم كامل بخير، ان شاء الله تكونوا كامل بصحتكم. شوفوا الحال تاع اليوم، واحد البرد، واحد المنظر كئيب. شوفوا البرد، الريح، يعني شغل كومسي تحكمنا لونغواس. انا جي ديبوزي لي بوتي ودوق راني وليت للدار، ودوق راني انكور رايحه نعاود نخرج. شوفوا الحال، شوفوا انكور راح نعاود نخرج باش نزيد نروح لعندهم، باسكو عندهم واحد الشو في السكول، دونك لازم جو دوا اسيستي. دونك راني رايحه، قلت نبارطاجي معاكم هذا الحال اللي يجيب لهم. شوفوا انا جو ديتست حال كيما هكذا، تحكمني لونغواس، ديفيان تريست. شوفوا سي مالوغو، هاد الغربه هادي فريمون ولا غير توجع القلب. مي بون، دونك انا نخليكم، دونك جو دوا ديماغي بصح من بعد ان شاء الله كي نولي اليوم راح ندير واحد لا غوسيت اني حابه نبارطاجيها معاكم. دونك نطلع في لافواتور ونكملوها. هنا البنات بعد ما وليت للدار ابخي ما رحت عند الدراري، شفت الشو تاعهم تو سيتي مانيفيك. دونك هنا البنات عندي لي شوفلور، كان عندي وحده شوفلور، درتها تغلي مع دو بوم دو تير. دونك شوفوا هنايا كيفاش غلاو لي، لازم يغلاو بيان البنات، لازم حتى يطيبوا. دونك هنايا نعبزوهم بيان كيما رانا نشوفوا هكذا، لازم نعبزوهم تري بيان، يتخلط لي شوفلور تاعنا مع لا بوم دو تير تاعنا كيما رانا نشوفوا، يولونا كوم اون بيوري، نديروهم كوم اون بيوري. دونك هنا البنات هاد لو بلا تاع لي شوفلور سي ان بلا مودرن ويجي الشباب يجي هايل. دونك هنا اون بوزوان دو بولي على قيس افراد العائله تاعكم. دونك نديروا لهم، انا درت لهم هنا زوج حبات الوغ يتحمسوا لي مع لو بولي تاعي مع شويه زويته. دونك نحمسوا كلش لو بولي تاعنا مع لي زونيون كيما رانا نشوفوا. الوغ نزيدوا لهم شويه توم، اللي عنده توم فريش، كان ما كانش عندي، كان عندي غير التوم المرحي. دونك البنات نديروا التوم واحد 2 à 3 غوس داي. الوغ نديروا اوسي لو بوافرو نوار بلس لو سال اوسي. دونك كيما رانا نشوفوا هنا اوسي، هنا جي اجوتي البرسيل، البنات اللي عندها البرسيل فريش دو بريفيرونس، انا ما كانش عندي. دونك كيما رانا نشوفوا هذه سي اون صوص بلانش، تجي بنينه تجي خفيفه. دونك هنا درت جينجر اوسي جوست شويه برك بور دوني لو غو. اللي عندها اوسي شويه من موطارد دير شويه لا موطارد، ما كانت عندي لا موطارد اوسي، سا فا دوني ان تري بون غو. اون بيتيت كويار ا تي تجي تاني بنينه، تعقد لنا شويه لا صوص تاعنا، باسكو هنا اون بوزوان دون صوص شويه عاقده اونكتيوز، ماشي اون صوص ثقيله ولا بزاف، جوست شويه برك باش نديرو بها. هنا جي اجوتي شويه هذا جامبو دجاج، سي حلال هذا، نشريه عند هذاك تركي شوب. دونك اللي عندها ان كوب دو جامبو زيدوا مع هذا الدجاج تاعنا باش يتقلى كلش كيف كيف. هاد لاصوص البنات تجي تري بون، تجي خفيفه، تجي بنينه، ناكومبانيوها مع لي شوفلور تاعنا. الوغ تجي اون تري بون صوص. كيما رانا نشوفوا نخلو البصل تاعنا يتقلى على نار قليله. الوغ هنا باغ لا سويت نمرقو، كي نشوفوا البصل تاعنا تقلى مليح، البصل تاعنا دبال، الوغ نمرقو دو فاسون من نغطو كامل الدجاج تاعنا هكا باش يطيب كلش كيف كيف كيما رانا نشوفوا. الوغ نغلقو عليها ونخلوها طيب بعقلها. اون باغاليل البنات هنايا نعاودو نولو لا بيوري دو بوم دو تير مع لي شوفلور تاعنا. الوغ نديرو لهم ان نوف،
نزيدو لهم شوية توم، هنا اللي تحب دير توم فريش كدير يا با دو بروبلام، نزيدو أوسي المعدنوس كيف البنات المعدنوس فريش، أنا ما عنديش سي بوغ سا جوتيليز هاد المعدنوس، دونك نزيدو شوية بوافغ نوار، لازم هاد لا بوري تاعنا نعطولها شوية لو غو باش ما تجيش هكاك صامتة، وتعرفوا بلي لي شو فلوغ شوية صامتين، دونك هنا حنا نديرو دو فاصون وين باش ناكلو لي شو فلوغ تاعنا، باسكو على بالكم بلي كاين بزاف اللي ما يحبوش لي شو فلوغ ما يلقاوش كيفاش يديرو، كاين اللي يديروهم اون صوص بلون اون صوص روج بلوتو، كاين اللي يديروهم اون غراتان اي تو، دونك حنا اليوم نديروهم اون صوص بلونش افيك سي مول لا كيما رانا نشوفو، هاد لي مول تاع السيليكون اللي نديروهم تاع لي غاتو، دونك البنات تحبوا تستعملوا هاد لي مول تاع السيليكون سينون نيمبورط كال مول يكون عندك في الدار اللي تحبيه، دونك واش نديرو، لازم نديرو لهم شويه زيت البنات هكذا باش لا بوري دو بون دو تير مع لي شو فلوغ تاعنا ما يلصقوناش، ومن بعد باغ لا سويت يديمولاونا فاسيلمون، دونك كيما رانا نشوفو نديرو لهم شويه زيت في لو مول تاعنا، قلت لكم البنات تقدروا تستعملوا نيمبورط كال مول اللي يكون عندكم، انا يعجبني هذا المول باسكو شفتوا لو موديل تاعو يجي يخرج شباب، يجي شباب كون من فلوغ، دونك انا استعملت هذا، نتوما ديروا لو مول اللي يساعدكم كيما تحبوا نتوما، سو لو موديل اللي تحبوه، دونك كيما نشوفوا بعد ما درت لو مول تاعي كامل درت له شويه زيت، دونك هنا نبدا نعمر في لو مول تاعنا كيما رانا نشوفوا، دونك نعمروهم هكذا بالعقل بالعقل، يفو اتر برك باسيونت معاهم، يجو شابين، سي ان تري بون موديل، en plus même c'est présentable même يجيك ضياف ولا سي جولي en plus même كي نكونوا ناكلوهم ما يبانوش فريمون لي شو فلور هادوك اون ديري دو بواسون، دونك هنا كيما رانا نشوفو باغ لا سويت بعد ما عمرتهم كامل لي مول تاعنا، جي اجوتي ان اوتر مول، هاوليك لو موديل تاعو هذا هو باسكو هادوك عندي زوج برك، دونك جي اجوتي ان troisième موديل enfin plutôt un deuxième موديل، دونك فوالا نتوما ديروا واش حبيتو، نديروهم في الفوغ اللي نكونوا ديجا سخناه من قبل البنات، هنا نعاودو نولو لاصوص تاعنا، بعد ما طاب لي الدجاج تاعي تو، الوغ نزيدولو لي بوا شيش، انا لي بوا شيش تاعي كانوا طايبين ديجا، سي بوغ سا قلت لكم نخليهم جوست مع الاخر دقيقه الاخرى يا ربي واحد 5 مينيت من قبل ما نطفيه باش نزيدهم، هنا البنات بعد ما طابوا لي شوفلوغ تاعنا كيما رانا نشوفوا هما طايبين ديجا البنات، الوغ نخلوهم غير يزيدوا يشدوا روحهم يتحمروا لنا شويه، نخرجوهم من الفوق البنات ما نديموليوهمش حتى لازم يبرد فريمون لو مول تاعنا، هنا البنات شوفوا بعد ما عقدت لي بيان لاصوص تاعي، اللي تحبها فريمون اونكتيو تزيد لها كيما وريت لكم لا دارنيغ فوا شويه لا فارين، راح لي المقطع تاع اللي درت فيه لافارين، عم بالي راني نفيلمي ما كنتش نفيلمي، دونك كيما رانا نشوفوا نحو الدجاج تاعنا نخلو لاصوص تاعي تعقد، هاوليك الدجاج نحيتو نحطوه دو كوتي ونخلو لاصوص تاعنا تعقد، وباش هاديك لي بواشيش تاعنا يشربوا شويه هذيك لاصوص باش يجو بنان، كيما رانا نشوفو هنا جي اجوتي اون سالاد البنات كنت ندير في لا سالاد تاعي، درت لا ليتو درت مايس لي كونكومبر، كان عندي اوسي لي بيتراف، لا طوماط، فوالا اون سالاد فيها كلش، بنينه خفيفه مع في الليل ايتو، دونك شلي اكومبانيي مع لو بلا تاعنا كيما رانا نشوفو، فوالا البنات هنا جو سوي ان تران داجوتي لي زوليف، سي بيان واحد ياكل هكذا اون سالاد ايتو مليحه في الليل، دونك كيما رانا نشوفو درت لها دي بيتراف، طوماط، كونكومبر، ليتو اوسي، هنا البنات بعد ما بردوا لنا تري بيان لي مول تاعنا، لازم يبردوا قلت لكم باش هكا يديمولاو لنا فاسيلمون، دونك فوالا هنا شوفوا je suis en train de démouler les petites fleurs de chou-fleur، شوفوا شحال يجوا شابين،
يجوا بريزونطابل، يجوا هايلين خفاف، جو دي با شحال يجوا خفاف ويجوا بنان اوسي. دونك نقول لكم البنات نهار طيبوا هاد لو بلا ما تقولوش لداركم باللي درت لكم لي شوفلور، وشوفوا اسكو يعرفوهم سي دي شوفلور ولا لا لا، ما يجوش فريمون ما يبانش كامل هذاك الشوفلور، يجي بنين يجي خفيف. جو فو راكونت با ان ديليس. دونك فوالا البنات كيما رانا نشوفوا. هنا جو سو ان تران دو ديمولي لو دوزيام المول كيما رانا نشوفو. الوغ سي ان اوتر موديل قلت لكم هاولي كيفاش عامل اوسي، هذا تاني لي بو. هاد لي مول جبتهم معايا من الجزائر البنات. كيما رانا نشوفو سي بريزونطابل، سي مانيفيك. الوغ دوك ندير لهم لاصوص قدامكم وتشوفوهم. دونك فوالا البنات، هنا راني ندير لهم في لاصوص. حطيت لو بولي تاعي، شوفوا لاصوص شحال جات انكتيوز. انا قلت لكم ما نحبش لي صوص هذوك الخفاف خفاف، ما جيم با، نحب لاصوص تكون هكذا عندها ان غو تجي مجمره. الله الله، كي تكوني تاكلي تحسيها كي تاكلي في اون صوص، ماشي الماء كما يقولوا الماء والزيت وتو. دونك فوالا البنات هاوليك طبق تقديم تاعنا، هامليك لي فلور ولا كل واحد كيفاش يحب يعيط لهم. دو شو فلور تاعنا جاو بنان، جاو هايلين خفاف، ان غو مانيفيك كيما رانا نشوفو. دونك درت لهم شويه معدنوس من الفوق، الوغ درت لهم الداخل شويه لي بواشيش الداخل. هادي لا سالاد تاعنا، ان ديني خفيف بنين. الواحد يقول الحمد لله، كل يوم وبركته، كل نهار واش نديرو. انا نشرب في الليل هكا دو لو، ندير فيه دي ترونش دو سيترون، سي بيان خفيف. دونك هذا هو لو بلا تاعنا البنات. ان شاء الله عجبتكم لا غوسيت تاع اليوم. البنات اللي جاو جدد نقولهم مرحبا بكم، يعطيكم الصحة اوسي اللي جيتوا القناة تاعي. ميرسي بوكو. جو دي اوسي بور لي بيرسون، يا دي بيرسون ادورابل ما شاء الله عليكم، اللي راهم يخلوا لي دي ميساج. سي دي جون ربي يخليكم ليا ان شاء الله ويعطيكم الصحة على لي ميساج اللي راكم تخلوهم لي. فريمون فريمون سا رومونت لو مورال. يعطيكم الصحة، نحس باللي فريمون شغل راني ندير حاجة مليحة ايتو. ميرسي بوكو البنات. دونك ان بوتي بارتاج في لي جروب اللي تعرفوهم، اوسي دي جيم، اي ا تري بيانتو. تهلاو في روحكم.